السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الدكتورة شادن ياسين، وسوف أقوم بالترجمة إلى اللغة العربية للفيديو المقدم من الدكتور إيان ماكدونالد. أنا إيان ماكدونالد، ويسعدني أن أقدم لكم هذه المعلومات لمؤسسة مرض تنكس المشيمية البحثية. تنكس المشيمية هو من الأمراض الوراثية للشبكية التي تتطور ببطء، وهو من الأمراض النادرة. معدل الإصابة بهذا المرض هو 1 كل 50,000 شخص، يحدث نتيجة لطفرة تصيب جين المشيمية تؤدي إلى فقدان وظيفة هذا الجين. هو عبارة عن مرض متنحي مرتبط بالكروموزوم إكس، لذلك فهو عادة ما يصيب الذكور، لكن من الممكن في بعض الأحيان أن يصيب الإناث الحاملين لهذا الجين أيضا، ويمثل 4% من أسباب العمى. تطور المرض للذكر المصاب موضح في الصور. على اليسار يوجد صورة لشاب تحت سن 20 عاما مصاب بتنكس المشيمية. هذا الشاب يعاني من عشا ليلي وقاع العين به تلطخات. بمرور الوقت وعند بلوغ هذا الشاب سن 20 عاما، أصبح هذا الشاب يعاني من انحسار في مجال الإبصار، بالإضافة إلى اختفاء الطبقة التصبغية في بعض أماكن قاع العين، كما هو مشار إليه بالسهم الأسود. في الصورة التالية يمكنك أن ترى أن هناك تدهور للحالة مع التقدم في العمر، حيث نرى أن قاع العين للشاب في 40 من عمره يوضح وجود أوعية المشيمية ملتفة حول الجزء الصغير المتبقي من الشبكية ومركز الإبصار، لكن العصب البصري يبدو سليم، ليس به إصابة. في أقصى اليمين يوجد صورة لقاع العين للشخص في 60 أو 70 من عمره، كما هو موضح بالصورة. الجزء الصغير المتبقي من الشبكية موجود في مركز الإبصار. في بداية المرض يوجد تغيرات بظاهرة مصطبغة الشبكية، كما هو موضح بالصورة مقارنة بقاع العين السليم. يمكنك أن ترى مظهر يشابه الملح والفلفل، كما هو مشار إليه بالسهم الأسود، بالإضافة إلى وجود ازدياد في شفافية طبقة ظهارة الصباغ، مما يتيح رؤية الأوعية الدموية المشيمية، كما هو مشار إليه بالسهم الأبيض. في المراحل المتقدمة لمرض تنكس المشيمية يوجد تغيرات بطبقة التصبغية للشبكية، من الممكن اختفائها من أطراف قاع العين، كما هو مشار إليه بالسهم الأسود. في الصورة التي على يمين الشاشة توضح أن الطبقة التصبغية محفوظة في المنطقة الوسطى فقط. المنطقة المشار إليها بالدائرة البيضاء هي مركز الإبصار. في المراحل المتأخرة للمرض تصبح الصلبة العينية البيضاء مرئية، بالإضافة إلى وجود ضمور شديد بأوعية المشيمية الدموية. بعد سن 50 عاما يحدث تدهور بحدة الإبصار، مما يحيل دون الرؤية ليلا بصفة عامة. في بعض الحالات النادرة الإناث الحاملين للجين المسبب لمرض تنكس المشيمية قد يعانون من أعراض مشابهة للتي تصيب الذكور المصابة بهذا المرض. على اليمين يوجد صورة لقاع العين لأنثى حاملة الجين مقارنة بقاع العين السليم. يمكنك رؤية صورة لقاع العين السليم على اليسار في الجزء السفلي للشاشة، قد تم تصويرها بواسطة الماسح المقطعي للشبكية. قارنها بالصورة التي على اليمين للأنثى حاملة الجين، سوف ترى أن هناك فرق واضح في السمك الجزء المركزي للشبكية في صورة ترقق شديد، كما هو موضح في صورة كل من قاع العين والماسح المقطعي للشبكية، ومشار إليه بالسهم الأبيض في الصورتين. قاع العين للأنثى حاملة الجين المسبب لمرض تنكس المشيمية. على اليسار يوجد صورة لقاع العين، أما على اليمين يوجد صورة لفحص التألق الذاتي لنفس العين. كما يبدو من الصورة أن هناك تلطخ بطبقة الظاهرة المصطبغة للشبكية، مما يشير إلى تدهور هذه الطبقة، كما هو مشار إليه بالسهم الأبيض. كيف نفرق بين مرض تنكس المشيمية ومرض التهاب الشبكية الصباغي؟ إذا دعونا نتحدث عن هذين المرضين.
تنكس المشيمية هو مرض وراثي متنحي مرتبط بالكروموزوم X. أما التهاب الشبكية الصباغي يتم توارثها في نمط سائد أو متنحي غير مرتبط بالكروموزوم X أو متنحي مرتبط بالكروموزوم X. تنكس المشيمية يحدث نتيجة الطفرات في جين المشيمية، لكن التهاب الشبكية الصباغي يحدث نتيجة طفرات في أكثر من 60 جين مختلف عن جين تنكس المشيمية المسمى بالجين CHM. تنكس المشيمية يصيب في الأغلب الذكور، لكن التهاب الشبكية الصباغي يصيب الذكور والإناث. كما ترى أعراض المرضين متشابهة، وكذلك أشعة تخطيط كهربية الشبكية، وتوضح فقدان وظيفة الخلايا المستقبلة للضوء في المرضين. الماسح المقطعي للشبكية متشابه أيضا في المرضين، يوضح ترقق طبقات الشبكية وفقدان الظاهرة المصطبغة للشبكية والمستقبلات الضوئية، مع الاحتفاظ بالطبقات الداخلية للشبكية، وفي بعض الحالات وجود بقعة كيسية تحت المحفظة الخلفية. إليكم السمات العينية لالتهاب الشبكية الصباغي التي تختلف عن مرض تنكس المشيمية في المراحل المتقدمة للمرض. يمكنكم أن تروا العصب البصري المشار إليه بالسهم الأبيض وموضح اللون الشمعي لرأس العصب البصري موجود في مرض التهاب الشبكية الصباغي بصورة أكبر عن ما هو في مرض تنكس المشيمية. أيضا الأوعية الدموية المشار إليها بالسهم الأسود مصابة بالترقق في مرض التهاب الشبكية الصباغي بصورة أكبر مقارنة بتنكس المشيمية. وأخيرا وجود تصبغ الشوكة العظمية السوداء بمعدلات أكثر في مرض التهاب الشبكية الصباغي عن ما هو في مرض تنكس المشيمية، كما هو مشار إليه بالأسهم الصفراء. كذلك أيضا وجود بقعية كيسية تحت المحفظة الخلفية بمعدلات أكثر في مرض التهاب الشبكية الصباغي عن ما هو في مرض تنكس المشيمية. إذا تم تشخيصك بمرض تنكس المشيمية يمكنك إجراء فحص لمعرفة الجين المسبب مجانا من خلال الرابط الموضح على الشاشة. كما يمكنك أن تجد مصادر أخرى لإجراء الفحص لمعرفة الجين المسبب من خلال الرابط الثاني الموضح على الشاشة. إليكم عدد من المصادر الأخرى موضحة على الشاشة المتاحة من كل من مؤسسة مرض تنكس المشيمية البحثية ومؤسسة مكافحة العمى في الولايات المتحدة الأمريكية وكندا. يمكنكم الاطلاع على الدراسة الاستكشافية لمرض تنكس المشيمية، كما يمكنكم الانضمام لسجل لمرضى تنكس المشيمية. في حال وجود أي استفسارات على هذه المحاضرة يمكنكم الاتصال بكوري ماكدونالد في مؤسسة تنكس المشيمية البحثية، أو الاتصال بي شخصيا من خلال ستيسي ستون عبر البريد الإلكتروني الموضح على الشاشة. ولمزيد من المعلومات عن سبل الرعاية الطبية المتاحة لك برجاء التواصل مع طبيب العيون الخاص بك. شكرا لحسن استماعكم، ونتمنى أن تكونوا قد استفدتم.